الله الواحد آمين. عايز أكلمكم النهاردة إن شاء الله عن التعامل مع المشاكل. يندر إن إنسان يعيش في الحياة وما يقابلش أي مشكلة. في أنواع كثيرة من المشاكل موجودة. في مشاكل في العمل، فيه مشاكل مالية، في مشاكل عائلية، في مشاكل صحية، في مشاكل اجتماعية، في أنواع كثيرة من المشاكل. ولكن كل واحد له أسلوبه الخاص في التعامل مع المشكلة، ويختلف الأسلوب نسبة لعقلية الشخص، مقدار ذكائه وفهمه، ونسبة لنفسيته، ونسبة لطباعه، ونسبة لسنه، ونسبة لكونه رجل أو امرأة، لأن نفسية المرأة بتختلف عن نفسية المرأة. نفسية الرجل غير نفسية المرأة في حل المشاكل. فعايزين نشوف إيه هي الطرق اللي بيتعامل بها كثير من الناس في مقابلة المشكلة. بعضهم بينتصر على المشكلة، وبعضهم المشكلة بتنتصر عليه، وبعضهم بياخد موقف لا هو كده ولا كده. فإيه الطرق اللي بيلجأ إليها الناس؟ في طريقة هي الهرب من المشكلة. يعني إنسان تقابل مشكلة يهرب منها، ما يحاولش يبت فيها، يقول نسيبها دلوقتي، ربما بالوقت تتغير، تتطور، تنتهي، أنا مش عايز أوجع دماغي بالمشكلة. وجايز الشخص ده يسافر، يبعد، يغير مكان، يغير جو، كله هروب من المشكلة. أو جايز يحولها على حد تاني، يحولها على أحد مساعديه، أو أب يحول مشكلة في البيت على زوجته، أو الزوج تحول المشكلة على الراجل. سياسة تحويل. المهم الهروب من المشكلة. لكن الهروب من المشكلة مش معناها تحلت، معناها تأجلت. وجايز هو يهرب من المشكلة والمشكلة تجري وراه، لكن ده أسلوب بعض الناس يعني. أو يحاول في المشكلة إنه ينسبها لغيره. آدم وحواء حاولوا يهربوا من المشكلة، فاستخبوا ورا الشجر وهربوا من وجه الله. ولما ربنا واجههم بالمشكلة اللي هي خطيتهم، آدم جاب الذنب على حواء، وحواء جابت الذنب على الحية، برضه هروب من المسؤولية. من ضمن اللي حاولوا يهربوا من المشكلة يونان النبي. هي ما كانتش مشكلة، لكن هو عملها مشكلة وهرب. ايه المشكلة اللي قابلت يونان النبي؟ ان عارف ان ربنا طيب وشفوق
فيقول له روح نادي على نينوى بالهلاك، فهو يقول المدينة هتهلك نتيجة خطيتها، وهم يتوبوا وربنا يغفر ليهم وتبقى كلمته نزلت الأرض، وهو نبي عظيم مش عايز كلمته تنزل الأرض، فهرب من وجه ربنا. والهروب ما نفعوش بالطبع، نفعوا بإيه؟ ركب السفينة ربنا وراه في السفينة بالأمواج والحاجات دي، نزل في البحر ربنا وراه أعد حوت عظيم فابتلعه، ما فيش فايدة. لكن ده لا يمنع أن في ناس بيهربوا من المشكلة. في ناس يقابلوا المشكلة بالنكد والبكا، والنكد والبكا هي وسيلة الأطفال الصغيرين. يجيله مشكلة يبكي. ولكن بعض النساء يقابلوا المشكلة بالنكد والبكا. يخش الراجل البيت يلاقي مراته غرقانة في دموعها وفي آهاتها وفي شكواها، يحاول يراضيها ترضى، تيجي مشكلة تاني البكا والنكد يرضيها، مشكلة ثالثة، لغاية لما تصبح خطة عملية إن منين ما تجيلها حاجة تتضايق منها تحول المشكلة إلى عينيها، وعينيها مستعدة، عندها مخزن من الدموع فياض، لغاية لما الراجل يسعى من البيت ويدور على حتة ما فيهاش بكا، وتبقى هي ضيعت زوجها. طب هي ضيعت ايه؟ زوجها. على رأي واحد من الحكماء قال المرأة ببكائها إما إنها تكسب كل شيء، إما ببكائها تخسر كل شيء. وفي ناس ما يوصلوش لدرجة البكاء، يوصلوا لدرجة الشكوى. إن قرصته ناموسة شكوى، إن واحد اتكلم كلمة مش على المزاج شكوى، إن ما أخدش الاحترام اللائق شكوى، إن ما أخدش الحقوق اللي عايزها شكوى، باستمرار شكوى ورا شكوى ورا شكوى. هو تعامله مع المشكلة كده. والشكاوى جايز تجيب نتيجة وجايز ما تجيبش. آخاب الملك حب ياخد حقل نابوت اليزرعيل، فنابوت رفض، فرجع لمراته قعد يبكي، لأن الراجل اللي بيبكي ومراته هي اللي بتشجعه. قالت له ما تخافش أحلها لك. مراته امرأة مشهورة من نساء العالم المشهورات اسمها إيزابيل، وحلتها له بمشكلة أخرى هنبقى نتكلم عليها إن شاء الله. في ناس يفتكروا يحلوا مشاكلهم بالأعصاب المتوترة، تجيله مشكلة يزعق ويتخانق ويتنرفز ويعلي صوته ويخرب الدنيا ويهيج ويثور. ربما يقصد بكده أن هو يخوف غيره، أو دي طريقة تعامله مع المشكلة. لكن الأعصاب المتوترة طريقة منفرة لا يستريح إليها أحد، وجايز ما جيبش النتيجة. جايز يفتكر ان الموضوع هدي لكن ما يجيبش النتيجة. وجايز هو نفسه صاحب الأعصاب المتوترة دي يجيله مرض، يجيله ضغط، يجيله سكر، يجيله قرحة في المعدة، يجيله تعب في الأعصاب وما يستفيدش حاجة. في ناس يقابلوا المشكلة بالضغط والإلحاح،
يعني ابن عايز طلب، أبوه مش موافق، أمه مش موافقة، يضغط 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 ويلح يلح يلح لغاية لما يوافقوا غصب عنه. يقول له نعمل إيه؟ وهو ما يهموش هم زعلوا ولا ما زعلوش، وافقوا من قلبهم مش من قلبهم، المهم إنه وصل للنتيجة. في ناس كتير بيعملوا كده. دي مش بس من أيامنا، دي من أيام زمان. شعب إسرائيل قاعد يلح على ربنا نفسه، عايزين يكون لنا ملك، نبقى زي بقية الشعوب، يكون لنا ملك وبهجة الملوك وهيبة الملوك. ربنا قال لهم ده أنا اللي بحكمكم شخصيا، يعني عن طريق الأنبياء. ما فيش فايدة. قعدوا يلحوا يلحوا لغاية لما جاب لهم شاول الملك، وكان مرفوضا من الله، وانتهى أمره إلى الهلاك. لكن إلحاح شديد. الشعب أيضا اليهودي قعدوا يلحوا على بيلاطس أن لازم يصلب المسيح. يقول لهم لا أجد فيه علة، برضه إلحاح، أصلبه. يقول لهم ده الملك بتاعكم، أصلب الملك بتاعكم. يقولوا له لا ملك لنا إلا قيصر. وقعدوا يلحوا. يقول لهم طب في العيد بفرج عن واحد من المحكوم عليهم، أفرج لكم. يقولوا لا، افرج عن بروس. وقعدوا يلحوا لغاية لما نتيجة الإلحاح حكم لهم بصلب المسيح، وهو غير راضي، بدليل انه غسل يديه وقال انا بريء من دم هذا البار. زي ما ربنا اداه ملك وهو غير راضي، بيلاطس حكم بصلب المسيح وهو غير راضي. في مرة تاني إلحاح برضه بيجيب نتيجة، لكن النتيجة مش مظبوطة. زي دليلة قعدت تلح على شمشون وتقول له قول لي سر قوتك. تلح لغاية في الآخر لما زهق من كثرة إلحاحها، فقال لها السر إنه مندور لربنا، ودليل ندره هو إن شعره ما يتقصش، فلو تقص شعره تزول قوته، وخانته ضيعته وضاع شمشون. الإلحاح ساعات بيجيب نتيجة، لكن النتيجة مش مظبوطة، لأنها ليست عن رضا ولا عن موافقة. واللي بينال غرضه بالإلحاح ما بيهموش الموافقة ولا مش موافقة. في ناس لما تقابلهم مشكلة يحاولوا يحلوها بالعنف، زي داود النبي طلب ان نابال الكرملي يديله اكل وهم بيحرسوا الغنمات بتوعه، فرفض. فقال يفعل الله بي ويزيد ان كنت ابقي له باقي الحائط، ويلا يا اولاد انت وهو كله على سيفه. وفعلا كان هيروح يقتل الراجل، لولا ان أبيجايل تدخلت في الموضوع وبحكمتها هدأت غضب. في ناس يلجأوا إلى الغضب، زي أب في تربية أولاده يلجأ للغضب والنرفزة والعقوبة والضرب، أو يستعمل العنف مع مراته برضه ويخسر دول ودول. من أشهر الناس اللي لجأوا للعنف، ولو عنف بالكلام، رحبعام ابن سليمان. قولوا الناس وقالوا له والدك أبوك سليمان
ثقل النير علينا، خفف علينا شوية. فاستشار الشيوخ قالوا له: إن صرت اليوم عبدا لهذا الشعب وأحببتهم وخدمتهم وكلمتهم كلاما حسنا يصيرون لك عبيدا كل الأيام. سأل الشبان قالوا له: لا، هيضحكوا عليك، ده انت تقول وتقول وتقول. فقال لهم: لا، أبي أدبكم بالصياط، أنا أدبكم بالعقارب. أنا صباعي ده أدخل من دراع أبويا. كانت النتيجة إيه؟ انشق عليه 10 أصباط والمملكة انشقت، ويا ربعام أخذ 10 أصباط وقال: إلى خيامك يا إسرائيل، وانقسمت المملكة من ذلك الحين. العنف ما يجيبش النتيجة، العنف ما يجيبش النتيجة، لكن مع ذلك في بعض يستخدموه. استخدموا موسى النبي لما قتل المصري اللي بيضرب الإسرائيلي، بعد كده خاف، وربنا خلاه يشتغل برعي الغنم 40 سنة لغاية ما تعلم الوداعة والهدوء. وقيل عنه في سفر العدد 12:3: وكان الرجل موسى حليما جدا أكثر من جميع الناس الذين على وجه الأرض. ولما وصل لهذه الوداعة ائتمنه الله على رعاية شعب. العنف ما بيجيبش نتيجة، واللي بيفتكروا انهم بيوصلوا نتيجة بالعنف تاخد وقتها وتروح. يعني في وقت العنف يتهيأ له المشكلة راح، لكن تفضل مخزنة، لأن العنف ما بيريحش النفوس. فاللي بيلجأ للعنف ما بيكسبش. بطرس حاول يلجأ إلى العنف ساعة القبض على المسيح، ومسك السيف وضرب ودن العبد طيرها. المسيح قال له: لا، ده مش أسلوبنا، رد سيفك إلى غمده، من أخذ بالسيف بالسيف يؤخذ. وعالج الموضوع. العنف ما بيجيبش النتيجة. نفس الوضع بالنسبة للكاهن اللي يستخدم العنف، أو الأسقف اللي يستخدم العنف ويكثر من الحرمانات بسبب وبغير سبب، أو بسبب تافه أو بسبب شديد. الحرمانات الشديدة بتطير الشعب، ما ينفعش الأسلوب ده، لا حل ولا أجازك، صعب الكلام ده. ربنا كما أمر الراعي، يعني كما أعطاه سلطان الحرمانات، أمر أيضا أن يكون وديعا ولطيفا وبعيدا عن الغضب، لأن العنف ما يجيبش نتيجة. في ناس في حل المشاكل ينتقلوا من العنف إلى الجريمة. واحد يروح يسرق بيت، حد يشوفه يقتله، فانتقل من جريمة السرقة إلى جريمة أصعب وهي القتل. واحدة تخطئ مع راجل وتحبل منه خطية، تغطي على الخطية بجريمة أخرى هي قتل الجنين اللي في بطنها. جريمة تجيب جريمة. واحد يقع في إشكال ويتاخد في تحقيق، يحاول يغطي دي بجريمة تانية، بجريمة الغش، بالتزوير، بالرشوة. اهو جرائم ورا بعضيها. يفتكر انه يقابل المشكلة او يحل المشكلة بالجريمة، وكل ده ما بيجيبش نتيجة. او يحاول يلصق التهمة بشخص اخر، جريمة. ولذلك في ناس اللي يمشوا في طريقة الجريمة ورا بعض ورا بعض ورا بعض، جريمة تقود لجريمة، وجريمة تغطي جريمة، وجريمة يهرب بها من جريمة إلى آخره.
قايين أول واحد وقع في حل المشكلة. المشكلة إن ربنا رضي على أخوه هابيل وما رضيش عليه، يبقى نحلها إزاي؟ بقتل هذا الأخ. في طرق أخرى يلجأ إليها البعض، زي طريقة الحيلة والدهاء. كتير من الناس يلجأوا للحيلة والدهاء. رفقة وجدت إن البركة هتروح من يعقوب وتروح لعيسو، قالت له الحق أجيب لك أسلوب تاني. أثناء ما أخوك عيسو راح يصيد صيد لأبوه، تيجي أنت ونوضب أكله، وأنا عارفة الأكل اللي بيحبه أبوه كويس أوي، وأطبخ له طبخة تخليه يباركك على طول. حيلة. ولبسته فروة لأن هو كان أملس وأخوه عيسو كان أشعر. ماذا كانت نتيجة الحيلة؟ حلت المشكلة في أولها، لكن بعد كده عيسو ده ياما زي ما خدع أبوه خدع في حياته. خدعوا خاله لابان وجوزوا أخت بدل أختها، وخدعوا في أجرته 10 مرات يغير أجرته، وخدعوه ولاده وقالوا له إن يوسف أكل وحش وهو ما كانش كله، كان يعني عاش حياته تعبان نتيجة الخديعة اللي خدع بها. إيزابيل أوجدت حيلة لآخاب عشان ياخد حقل نابوت. قالت له نقبض على نابوت وندبر له دسيسة إنه جدف على الله، وتكون النتيجة إنه يرجم ويموت ونورث الحقل بتاعه. كانت النتيجة ربنا قال لهم في المكان الذي لحست فيه الكلاب دم نابوت الإسرائيلي تلحس دمك أنت أيضا. ما جابتش النتيجة. الحيلة ربما تجيب نتيجة في الأول خالص، لكن ما تجيبش على طول. وساعات ربنا يتدخل ويفركش الحيلة دي، زي ما الله أبطل مشورة أخي توفل يعمل حيلة ربنا أبطلها له. من ضمن الحيل اللي يلجأ إليها البعض ويحلوا بها مشاكلهم الكذب. يكذب وينكر. يندر إن ناس ما حلوش مشاكلهم بالكذب من اللي بيخطئوا يعني. ولو انكشفت الكذبة يداري الكذبة بكذبة، وانكشفت التانية يداريها بكذبة تالتة، وسلسلة من الكذب ما تنتهيش. في ناس كذبوا قصاد ربنا نفسه، زي أمنا سارة قدس الله روحها، لما ربنا قال لها تخلفي عيل ضحكت في سرها. فربنا قال لها ده بتضحكي؟ قالت له لا ما ضحكتش يا أمنا، تكذبي على ربنا نفسه. بس ربنا كان لطيف معاها، قال لها لا بل ضحكتي، فاتكتمت وسكتت. في ناس يكذبوا حتى على ربنا. في ناس يحلوا مشكلتهم بالخيانة. زي يهوذا لما خان سيده المسيح، وزي أبشالوم لما خان أبوه داود، وكلاهما مات. اللي بيخون جايز الخيانة تجيب له النتيجة في الأول، لكن بعد كده يحتقر نفسه لما تنكشف أمامه حقيقة نفسه. وجايز الإنسان يحتمل احتقار الآخرين، لكن ما يقدرش يحتمل احتقار نفسه لنفسه، وهكذا حدث مع لوط.
في ناس يحلوا المشكلة بالعناد زي الهرطقة، انكشفت أمامهم أخطائهم بواسطة القديسين، قعدوا يعندوا عناد وصلابة الرأي، أنا قلت كده يعني كده وكده يعني كده، وتكون النتيجة إنهم بيضيعوا روحهم. والعناد ما يجيبش نتيجة، والعناد يدل على كبرياء داخل القلب. في ناس عكس دول يقابل المشكلة بالاستسلام واللامبالاة، يقول اللي يجرى يجرى ولاش نتعب نفسنا. في ناس يقابلوا المشكلة بالعقاقير، بالأدوية، بالمهدئات والمسكنات والمنومات، وبعدين ما تجيبش نتيجة يزودوا الدوزس بتاعتها، إما في الكمية إما في النوعية، ما تجيبش نتيجة برضه. ده نوع من الهروب من المشكلة، مش حل للمشكلة. وفي ناس يلجأوا إلى حاجة تشبه دية، إلى التدخين، إلى الخمر، إلى المخدرات، ويفتكر إنه تجيله مشكلة يروح واخد لها سيجارة. هتعمل لك إيه السيجارة يا حبيبي؟ تجيله مشكلة ياخد لها كاس خمر، تجيله مشكلة ياخد حاجة من المخدرات التانية، وكل ده ما بيجيبش نتيجة، ده تتويه للنفس. أما الطريقة المشكلة لحل المشاكل، الطريقة لحل المشاكل المثلى هي الحل العملي اللي يجيب نتيجة، مع الصلاة والصوم. والصلاة والصوم بيحلوا حاجات كتير، لأن بيها يتدخل الله في المشكلة، والله قادر على كل شيء، وغير المستطاع عند الناس مستطاع عند الله، مع الحكمة. واللي ما عندوش حكمة يلجأ إلى مشورة، يستشير الحكماء وذوي الخبرة. وفي مشاكل تتحل بالصبر، يديها مدى زمني تتحل فيه. وأيضا ما يخليش المشكلة تهده، يحلها بالهدوء. دايما أنا بقول لكم مرر المشاكل بدل ما هي تمررك، مررها، خليها تمر بدل ما هي تخلي حياتك مر في مر. اتفضل صلي.